هاي يا جماعة كيفكم؟ ورجعنا بهذا الفيديو. كيفكم؟ قبل ما نروح الفيديو بس ما تنسوا تشتركوا وتحطوا like. يلا نروح الفيديو يا جماعة. نحن هلا نسوي افاتار من دون Robux، يعني صفر. مثل شايفين هذا صفر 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 يا جماعة. يوشد مسحوه لي وتشات شاد انتوا بتشوفوا. هلا اول شيء بنحط اين وجه. شوفوا انا كثير كثير كان عندي يا جماعة، عن جد زعلت. نحط هذا الوجه يعني cute، شوفوا هيك نقرب شوي. تمام. هلا اللي هي هاي هي ماشي. طبعا مسحوا لي الشعر، بس في عندي افاتار منه. oh my God، اين شعر يعني يا الله. تمام احط هاد لانه ايش عامل يا جماعة الكتالوج كتالوج الكتالوج. يا جماعة اسفه جلوتينج، اي جلوتينج، ايوه جلوتينج. wow لا تكات يا جماعة كثير هذه كثير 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 عن جد. هذا الجاكيت كثير إيه حلو. انا shirt هلا في هذا ال shirt اليوم اخذته، عن جد يكون بيقرف، استغفر الله. wow شوفوا شوفوا هاي اخذت جديد صاير 250 Robux Robux. ايش نحط؟ ايش بالبق ما بعرف. fake يا فاجئ يا جماعة. يوي يعني احط نظارة ليش ليش؟ ها نحط هذا الوجه. oh my gosh يا جماعة عن جد الجاكيت بجنن. يا جماعة بدي افرجيكم شلون عن جد تدخلوا على اللعبة فورا بتدوروها فورا بتاخذوا عن جد والله ما كذب. هذا الفلاشة يعني بيلبق، يعني شو اعمل؟ شوفوا بتصير هاي كمان، بس لا لا بتلبق اكثر. يلا بدي اظبط الجسم لانه صار كيف ما بعرف ليش ما بتصير هي. والله بنروح على ال skin، بعدين بنروح على هي. بدي لكم اني بحط هذا اللي هي حتى ال left leg وهيك وهيك، يعني ليش ما عم بصير هي الايد ما بعرف يا جماعة. يعني torsos تمام، يعني حلو عن جد يعني بيقرف. شوفوا هلا ها هاي لا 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 لا. يلا نعمل افاتار Robux يا جماعة. ضروري بدي احط هاد لانه في الشعر. اقول لك بدي احط هاد، بحط هاد. ايوه ايوه يا جماعة يا جماعة، شوفوا شوفوا المنظر. يلا بنروح على headless headless. عن جد شوفوا وين هذا؟ ها fake head. عن جد هذا ملايين. ايش كنت لكم ايش كان اسمه؟ ما بتذكر. طبعا حيط هذا ال hair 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 hero hero كات كفاك. روح على جلوتينج، يعني جلوتينج. ياي هذول كلهم مجاني. اوف بدي احط هاي الايد يا جماعة. كمان بدي افرجيكم الشيء. يوف كلهم عن جد ياي. اذا قلت هذا ب Roblox ما بتصدقوا، هاي ولا شيء Robux ولا شيء عن جد. يعني يا جماعة باخذ شيء كمان limited. هذا فيه مثلا. oh my God صار لي زمان والله. ياي صار لي زمان ما عم بصير. بدي اجرب يا جماعة، استنوا نروح ال skin بعدين نحط هذا اللون. بدي اشيل بس اول شيء يعني عشان يعني عشان بتريدوا شلون. oh my gosh اوه صار لي زمان. بس ليش ما بصير هاي الايد؟ يا جماعة اكتبوا لي بال comment عشان اعرف ايش اعمل. أوه. هلا بدنا نحط head. ليش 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 يا جماعة؟ أوي على الحظ. oh my gosh oh my gosh. اي انا بحط ما بصير مع الاسف، مع القسف. يا جماعة هلا ب Roblox طبعا، يعني ب Roblox يا ولا شي Robux، بس هي ب Roblox. يا ربي تاجن تاجن يا جماعة، ولا شي صفر Robux صفر عندي. هدول كلهم مجانيات يا جماعة. ياي لك انا دجن. حلو خلصنا كثير عندي علي صار. يلا bye ان شاء الله. ما تنسوا تحطوا like واشتراك و comment، يعني هيك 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 هيك. اذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تحطوا like واشتراك comment. Bye، السلام عليكم.